قعدت كده بتهفف في دماغي واقول ايه انا عايز اعمل وصفه اكل جديده مثلا. ابقى انا عايز اعمل اكل لنفسي مثلا او حاجه. واقول مثلا عايز اجي اعمل فراخ مثلا. لقيت وصفه بالشكل الفلاني بالمستردة وزبادي ومش عارف ايه. المهم وصفه يعني باسم معين على النت مثلا. فاقول انا هقلد الوصفه دي واقعد اتفرج على الفيديو الاقي بقى تفاصيل داخل تفاصيل. ومش عارف هتجيب كزبره خضراء ولا ناعمه، وهتجيب مش ايا كان، انا مش بقول تفاصيل حقيقيه يعني. وهتجيب ملح وفلفل وليمون وزبادي ومستردة ويعني انجريدينتس او اللي هي يعني مكونات كتيره جدا جدا جدا. وبعد كده مش عارف هتحطها تسيبها في التلاجة 3 ساعات، بعد كده تطلعها، بعد كده تعمل مش عارف ايه. ويعني ايه عمليه طويله جدا جدا جدا. فبقوم انا عامل ايه في الاخر؟ بقوم انا جايب شويه مستردة على شويه الملح مثلا والفلفل، واحطهم في طبق اللي هو الغويط ده، واحط شويه الفراخ اللي انا كنت عايز اتبلهم واسيبهم شويه صغيرين كده في التتبيله. بعد كده اخدهم اوبا اقوم مسويهم على طول. طيب هل انا عملت الوصفه اللي انا شفتها؟ لا، هو هي خارجيا كده الفراخ اللي في الطبق دي شكلها شبه الفراخ اللي في الوصفه في الفيديو تمام، قبل ما تستوي، وشكلها بعد ما تستوي حاجه شبيهه وكل حاجه والكلام ده كله. طب هل هم نفس الطعم؟ هل هي الوصفه الحقيقيه اصلا؟ هل اصلا انا عملتها كده يعني مظبوط؟ لا طبعا ما حصلش. هتقولي طب ايه علاقه وصفات الطبيخ اللي انت عمال تحكي لنا عليها دي بتدريب الكلاب؟ هقول لك بكل بساطه ان ده اللي بيحصل في عالم تدريب الكلاب من مدربين كتير ومن مربين كلاب كتير. وهنا انا بتكلم على ناس هي فعلا يعني ممكن تكون شاطره، ممكن تكون بتبذل مجهود مع الكلاب بتاعتها، بس بيحصل عندها نقص في معلومات معينة او ما بيعملوش الخطوات الكاملة، فما بيوصلوش لنفس الشكل او للحاجة الصح او للتدريب الصح للكلب او لتعديل السلوك الصح للكلب او النتيجة النهائية الصحيحة اللي هم بيشوفوا مثلا لما بيشوفوا فيديو بره، بيشوفوا ان حد عمل 1 2 3 4 ثم بعد كده وصل للنتيجة المرجوة وهكذا. طيب ايه المشكلة في هنا؟ اللي بيحصل هنا ان هم لما مثلا بيشوفوا الشخص اللي بيدرب تدريبة معينة او بيعدل سلوك بشكل معين، هو مش بيشوفوا كل المعلومات الممكنة، لان اي تدريبة في الدنيا او اي تعديلة سلوك في الدنيا هي ليها خطوات كتيرة جدا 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 جدا. اللي بيحصل ان لما حد مثلا بيبقى بيعمل فيديو او بيشرح حاجه او الكلام ده كله، الا الفيديوهات البروفيشنال قوي اللي يعني لما اللي انت ممكن تروح تشتري مثلا مجموعه فيديوهات على بعضيها، ان حد عامل سلسله طويله تمام اوكي، ودي اغلب الناس مش بتتابع الكلام ده للاسف وهكذا. انما اغلب الناس بيبدا مثلا عايز يعلم حاجه معينه فبيتفرج على فيديو معين تمام، ف بيعمل نفس القصه يبقى الفيديو ده ما فيهوش كل المعلومات، هو فيه المعلومات الاساسيه تمام، بس ما فيهوش التاتشات والمعلومات البسيطه والكلام ده. ففي الاخر خالص بيوصل انه عمل حاجه شبيهه للنتيجه النهائيه بس مش هي النتيجه النهائيه، فبالتالي بيفضل على طول في الدنيا مش مظبوطه، الموضوع ما اتعالجش بالظبط، الموضوع ما اتظبطش. خلينا ناخد مثال على التدريب ومثال على تعديل السلوك. المثال اللي على التدريب هناخد حاجه لطيفه جدا انا بحبها جدا، ان هو ازاي ان انا ادرب كلبي يمشي جنب رجلي. فاغلب الفيديوهات اللي ناس كتير بتشوفها وبتتفرج عليها بيلاقوا الراجل او الشخص او الست ايا كان المدربه الكلام ده كله ماسكين الاكل وبيمشوا جنبهم الكلب تمام، وبيقول لك بعد كده تقعد تمشيه وتكافئه، تمشيه وتكافئه، تمشيه وتكافئه وهكذا. وطبعا بيبقى فيه شويه معلومات كتير، بس اغلب الناس بتنط كل حاجه وبتمسك في الايه، في الحاجه اللي باينه، بس ان انا امسك الاكل وامشي الكلب جنب رجلي لحد ما الدنيا تبقى لطيفه واوصل للنتيجه زي اللي انا شايفها في الفيديو او حاجه قريبه. في الحقيقه ما بيتمش الوصول او بيتم الوصول لحاجه مشوهه شويه. طب ليه السبب ده؟ لان حاجه زي المشي جنب الرجلين مثلا هي ليها خطوات، انت لازم تتعلم. الكلب يجي الاول يقعد جنبك ويستنى ويتكافئ، يقعد وتكافئه يقعد، هي طبعا مدارس كتيره بس انا هشرح لك واحده منها، يقعد وتكافئه يقعد وتكافئه وهكذا. بعد كده تعلمه ياخد معاك خطوه واحده، كده خطوتين، بعد كده 3، علشان مثلا ما يسرحش منك، ولو سرح منك تعيد من الاول تاني وتعمل تفاصيل داخل التفاصيل، والمكافأة تبقى في مستوى معين وتمشي بيه. وهنا بكلم على الحاجة البيزك خالص او اللي هي طريقة تعليم المشي العادية خالص تمام. وفي نفس الوقت ممكن تستعين بليش او تبقى قاعد في حته مقفوله بحيث ان الكلب ما يسرحش منك، وتبقى في نفس الوقت شايل اي حاجه ممكن تشتته في الاول وتعلمه، وبعد كده تبدا وانت بتمشيه جنبك ما تطولش عليه قوي عشان ما يسرحش زي ما قلت. ودي النقطه اللي بيقع فيها ملاك كلاب كتير جدا،
يقول لك ان انا بمشيه جنبي بيمشي 3 4 5 خطوات وبيفلت مني. طب الحقيقه هنا ان طالما هو بيفلت بعد 3 4 5 خطوات، يبقى انت مش معلمه على خطوه وخطوتين صح. يبقى لازم ترجع خطوه في التدريب، تعلمه خطوه خطوتين صح. لما يبقى بيمشي جنبك خطوه خطوتين مظبوط، نحط الثالثه، نحط الرابعه، نحط الخامسه، نحط السادسه، السابعه، ثم بعد كده يعني مش هتقعد بقى كل خطوه خطوه. بعد كده الكلب بيفهم القصه، فبالتالي في الاخر خالص توصل للنتيجه زي اللي انت بتشوفها، ان الكلب ماشي جنب رجلك وبيمشي وراك خطوات كويسه جدا. لما تقول له روح روح، تعالى تعالى، طبعا برضو دي ليها تعليمه لوحدها وهكذا. ففي تفاصيل كتير جدا. في ناس بتعمل لها سكيب، بتنطها على طول لو هي في الفيديو، وفي ناس اصلا بيبقى بيستعين بفيديو ما فيهوش النقطه دي علشان اللي عامل الفيديو كان بيتكلم على جزئيه معينه، فبالتالي انت ما وصلتش للنتيجه اللي انت شايفها بالظبط. نيجي بقى لتعديل السلوك. تعديل السلوك في حاجه شبيهه جدا وحاجه مشهوره جدا. الكلاب اللي مثلا بتزوم على الناس او بتزوم على الكلاب التانيه او على العربيات او ايا كان، فاغلب فيديوهات علاج الموضوع هتتفرج على الشخص وهو واقف بالكلب، ودي حاجه صحيحه مش غلط. الشخص واقف بالكلب ملبسه ادوات صحيحه. انا بحب اتعامل بالسديري اللي الحلقه بتاعته قدام. اغلب المدارس الحديثه بتتعامل بالموضوع ده لانه بيقلل من شده الكلب، وفي نفس الوقت بيخلي الكلب ما يبقاش متوتر اكتر، وبيقلل من التوتر بتاعه. فبتتفرج على الفيديو، الكلب مثلا زام، الشخص خده ورجع بيه لورا وبدا يلف بيه لفتين مثلا ومشي وبعد، بعد كده يتقدم سنه سنه ويرجع ويتقدم واحده واحده، يعود الكلب بالتدريج ويعود الكلب واحده واحده وهكذا. ولكن اللي انت بقى ما شفتوش ان ده فيديو هو بيشرح مثلا الجزء الخارجي، تمام؟ اللي انت ما شفتوش الشغل السابق لده، واللي هو عشان تعرف توصل للي انت شايفه لازم تشوف الشغل السابق لده. ان هو الكلب اتعلم في بيئة آمنة وفي بيئة هادية، وتعلم ان هو يقعد، اتعلم ان هو ينام، اتعلم اوامر طاعة عموما علشان يبقى مخه شغال، اتعلم حاجة اسمها انجيجمنت، ان هو يبقى مركز مع الشخص اللي بيهندله اكتر، اتعلم حاجة اسمها ايمرجنسي تيرن اللي هي لفة الطوارئ، انك انت تعلمه لما تقول له تيرن مثلا او لف فيقوم لافف معاك مرة واحدة. اتعلم المشي الصحيح بالليش. ثم جه الفيديو اللي انت شفته، فبتلاقي مثلا حد عنده مشكله مع كلبه يشوف فيديو زي ده، يبدا يحاول ينزل بكلبه ويبدا يقعد يشد كلبه يروح ونرجع ونعمل وبتاع، والموضوع ما بيتحلش. طب هو ليه ما بيتحلش، او بيتحل بطريقه مش مظبوطه، او ما بوصلش لنفس النتيجه اللي انا بشوفها؟ هو ما بيتحلش عشان انت اوريدي ما عملتش المكونات الصحيحه زي ما انا عملت في الطبخ، تمام خالص. انت اوريدي كل اللي انت عملته، عملت جزء من المكونات او عملت جزء من الخطوات وما عملتش الخطوات الكامله وهكذا، وده عن غير قصد منك، وده شيء طبيعي جدا. بس لازم تفهم ان لما تيجي تمسك مشكله من مشاكل كلبك، سواء ده كلب انت بتدربه او سواء انت مالك الكلب، لازم تفهم ان انت لازم تدور كويس جدا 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 الحاجه بتتعمل ازاي، والحاجه بتتدرب ازاي، والاوامر الطاعه تعلم ازاي بنعلمه بالاكل، ثم بنسحب الاكل تدريجي ازاي. مشاكل السلوك لازم تبقى فاهم ان مثلا دي مشكله سلوكيه، فاحنا هنا مش في قصه الطاعه قوي، احنا هنا في قصه ان احنا نطمن الكلب، نعود الكلب واحده واحده، ان احنا هنا نحاول نجيب مشكله الكلب ايه، وان لو الموضوع قافل معاك تستعين بحد خبير وهكذا، بكل بساطه. وهقولها تاني، صحه الخطوات هي اللي تؤدي لنتيجه مظبوطه زي الفل. سلام عليكم.